اقتدار استطاع بإحساسه النقي أن يصل إلى القلوب وأن يستحوذ بجدارة على المركز الأول. المرتبة الأولى جاءت من نصيب محمد أبو بكر من باكستان. يتفضل، نحييه بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. مبارك عليكم يا محمد، الدرع الذهبي. وقبل ذلك نستمع لتلاوة طيبة قصيرة. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. نعم، حلو. نعم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. نعم. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. نعم. أحسنت. شكرا جزيلا يا محمد، ومبارك عليكم هذا الفوز الفائز بالدرع الذهبي عن فئة الفتية. مبارك عليكم. وأيضا هنالك جائزة مالية من العتبة العباسية المقدسة بمناسبة فوزه بالمرتبة الأولى. مبارك عليكم. راح نشتاق لهم والله أستاذ محمد صراحة بالتأكيد، ونحن أكثر شوق لكم حيث عشنا كأسرة واحدة صراحة في ظل هذه المسابقة. إن شاء الله دائما نجتمع في ظلال القرآن الكريم وتحت خيمة القرآن الكريم. إذن وصلنا وإياكم مشاهدين الكرام لإعلان النتائج في هذه المسابقة لفئة الكبار. لابد لنا من أن نبدأ بالمرتبة الأولى. لا، خلينا نروح للمرتبة الثالثة. واستطاع باقتدار وجدارة أن يحصد على المركز الثالث دكتور مهدي تقيبور من إيران. يتفضل محيا بالصلوات العاليات على محمد وآل محمد. اللهم حياكم الله. محمد. دكتور أهلا وسهلا بكم. تفضلوا. مبارك.